حول الأحداث الأخيرة الذي شهدها القصر العدلي في الحسكة وما رافقها من ردود فعل على إزالة اللغة الكردية من واجهات قصر العدل في كل من الحسكة وقامشلو، وإذ يؤكد الاتحاد احترامه للمؤسسة القضائية ورفضه لأي اعتداء على الممتلكات العامة أو تعطيل العمل القضائي، فإنه يرى أن البيانات الرسمية الأخيرة لم تتناول جوهر المشكلة واكتفت بالتركيز على ما جرى داخل المرفق القضائي دون التطرق إلى الأسباب التي دفعت كثيرا من أبناء المنطقة ومن بينهم حقوقيون للاعتراض على هذه الإجراءات. أن اللغة الكردية جزء أساسي من الحياة الثقافية والاجتماعية في محافظة الحسكة، وهي مصانة بموجب المرسوم الرئاسي رقم 13 لعام 2026، وكذلك بموجب الإعلان الدستوري المادة 7 الفقرة 3 منه. تكفل الدولة التنوع الثقافي للمجتمع السوري بجميع مكوناته والحقوق الثقافية واللغوية لجميع السوريين. والاتفاق الأخير بين قوات سوريا الديمقراطية والحكومة الانتقالية في دمشق بتاريخ 29 كانون الثاني لعام 2026 والتي أكدت على الخصوصية الكردية، ولذلك فإن احترام هذا الحق يجب أن لا يبقى محصورا في النصوص، بل ينبغي أن ينعكس بشكل عملي في المؤسسات وكافة المرافق العامة. كما أن وجود اللغة الكردية إلى جانب اللغة العربية على واجهات المؤسسات الرسمية لا يمس بمكانة اللغة العربية كلغة رسمية للدولة، وإنما يعبر عن احترام التنوع الثقافي واللغوي الذي تتميز بها المنطقة السورية عموما ومحافظة الحسكة خصوصا.